السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم حواوشي، بس المره دي هيكون مختلف عن كل مره. مش هعمله باللحمه ولا بالفراخ. لو انت عاوزه تاكلي حواوشي وما عندكيش ولا لحمه ولا فراخ، تعالي وانا اقولك تعملي ازاي. وصفه سهله وبسيطه وموجوده عندنا كلنا. اول حاجه هنجيب بطاطسيه كبيره حوالي نص كيلو. وانا بقطعها كانت بتتزحلق مني علشان كانت كبيره شويه، بس هكون غسلها طبعا كويس. بعد كده هجيب مبشره وهبشر البطاطس بالطريقه دي. هي حوالي نص كيلو او اقل حاجه بسيطه. بعد كده جبت فلفل رومي وقطعته قطع صغيره. بعد كده جبت بصله كبيره او بصلتين صغيرين وقطعتهم برضو قطع صغيره. ممكن توفري على نفسك وتحطي البصل والفلفل في الكبه وتفرميهم كويس، بس انا حبيت اعملهم كده، اقطعهم بالسكينه بالطريقه دي. انا مش عايزاهم يكونوا ناعمين قوي ولا كبار. بعد كده بقى رحت على البوتاجاز، حطيت في طاسه معلقتين زبده كده حلوين، وغسلت البطاطس. طبعا انا غسلت البطاطس المبشوره كويس وصفيتها من الميه، علشان بيبقى فيها حاجه زي النشا كده، ما تحطهاش على طول، لازم تغسليها تحت الحنفيه. وبعد كده حطيتها في الطاسه على الزبده. هديلهم بقى تشويحه كده. بعد كده هنزل بقى بالفلفل الرومي والبصل على البطاطس، برضو هفضل اقلب فيهم. لو عندك بقى فلفل الوان اخضر واصفر واحمر ممكن تنزلي بيهم في الخلطه دي كلها. وعلشان تبقى حلوه قوي هاتي قرن فلفل كده حراق لو بتحبي الحراق، وحطيه، قطعيه وحطيه على الخلطه دي. بعد كده هاتي البهارات بتاعتك، ملح، مرقه دجاج، وكمون، وفلفل اسود، وكزبره ناشفه. طبعا مرقه الدجاج مهمه جدا عشان هتديكي نفس طعم اللحمه. عاوزه اقولك ان الريحه تجنن، وريحتها زي اللحمه المفرومه بالظبط. هفضل بقى اشوح فيهم كويس قوي بحيث ان هي استوت كده. هنزل بربع كوبايه ميه، وكل ما تحسي ان هي لسه ما استوتش وهتنشف حطي معلقتين ميه، ما تكتريش ميه علشان ما تعجنش منك. انا عايزاها تكون مفلفله زي اللحمه المفرومه بالظبط. بعد كده بعد ما استوت نزلتها من على النار. جبت بقى العيش اللي هو الشامي، او ممكن تستخدمي اي عيش متوفر عندك، بس انا كان عندي العيش ده. فتحته كده زي الحواوشي من الجنب بالمقص. هنا بقى بوريكم الحشو كان استوى، كان طعمه وريحته تجنن. هبدأ احشي بقى العيش كده. هحط الحشوة، اي نوع جبنه بقى عندك، شيدر، جبنه موتزاريلا، اي نوع جبنه ممكن تحطي جبنه رومي. انا هنا حطيت جبنه موتزاريلا وكانت حلوه جدا.
الخلطة دي اللي هي حوالي نص كيلو من البطاطس عملت لي 6 من الحواوشي. طبعا جميل جدا، ممكن تاكليه في العشاء وممكن في الفطار. بعد كده بقى هروح اديله التحميصه اللي احنا كلنا بنحبها على البوتاجاز. بحط معلقه من الزيت او من الزبده، وببدا بقى ايه اشوح الرغيف كده لغايه ما ياخد اللون ده. يعني انا مش عاوزاه غامق قوي علشان يكون طعمه حلو، والجبنه برضو في نفس الوقت تسيح. حلوه جدا ومغذيه وحلوه للاطفال وللكبار. لو ما عندكيش لحمه او اي حاجه ما تستنيش ان انت تشتري، لا قومي هاتي بطاطس واعملي الوصفه دي، هتعجبك جدا ومش هتقدري تستغني عنها. كل ما تكوني عايزه تاكلي حواوشي انا متاكده ان انت هتقومي تعمليها. كل اللي اكلوها افتكروا ان هي محشيه لحمه او فراخ، والجبنه كانت سايحه وبتمط وكان طعمها تحفه جدا. وبس كده، يا رب تكون طريقتي عجبتكم. لو عجبتكم اكتبولي في الكومنت، وما تنسوش اللايك والشير واعملوا سبسكرايب علشان يوصلكم منه كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.